الله تخبل محبوب قران لخبل محبوب وارثان وخير قران وعجيب دور عجيب خرش وسيب حيران يقينك كشركة لمخيرا قسيم دون بيادا بينوا علم كم عمل دي علم مزغي السكة بخرق المكتابون بارك لو هذا علم هذا علم هذا خرب عيسى عليه الصلاة والسلام بيت الله شريف مباركنا توافق بخربان السنة نوصل إلى خرب هذه شو لا خرب ما حمار هو أو بيبا ما خير لك قربان الرحمن بابا مبارك وهذه كعبي بزرگي کې هیڅ شک نشته مگر خرب هذه نشته جواب دی نو تکړه علامه ماشد المختار مفتي بلاد دنو دي مختار وی بلا وشي بیا دا ما خروي او خري او خربهي درې وي ما خرب